نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. ركبت مع ناس جوا طيارة حربية، شلة شباب وبنات عددنا كان 100. نطيت انا بمظلة، نزلت انا بجزيرة، لأجمع كل سلاح واحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى بيهموني، لانه هم الواحد فيهم يبقى حي ويقتلوني. احنا بساحة البابجي، هاي الساحة الغدارة، ياني ابقى فيها رابح او اني اموت بخسارة. عارف انت زلمه، ننزل في. شباب بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. حتى ظل عايش فيها جوا الجزيرة المعزولة، لازم اذبح، لازم اقتل واتصدر بسهولة. هذه ساحة الببجي كل ما فيها تتخلص، حتى تطلع منها عايش من كل واحد تتخلص. انت مش نازل تمزح، انت بساحة قتال، من مكان اللي قدامك اضرب بدون جدال. كله اللهم نفسي، كل واحد همه حاله، يطخ ويقتل ما بيهمه اي واحد يجي قباله. الطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. أنا احمد العالي، بالببجي اعمل اكشن، ما يهزني اي سلاح، كلاشينكوف او pump action. شوفوني اي group بالببجي يوقف ضدي، اخوكم احمد العالي يعشق التحدي. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. ركبت مع ناس جوا طيارة حربية، شلة شباب وبنات عددنا كان 100. نطيت انا بمظلة، نزلت انا بجزيرة، لأجمع كل سلاح واحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى بيهموني، لانه هم الواحد فيهم يبقى حي ويقتلوني. احنا بساحة البابجي، هاي الساحة الغدارة، ياني ابقى فيها رابح او اني اموت بخسارة. عارف انت زلمه، ننزل في. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. حتى ظل عايش فيها جوا الجزيرة المعزولة، لازم اذبح، لازم اقتل واتصدر بسهولة. هذه ساحة الببجي كل ما فيها تتخلص، حتى تطلع منها عايش من كل واحد تتخلص. انت مش نازل تمزح، انت بساحة قتال، من مكان اللي قدامك اضرب بدون جدال. كله اللهم نفسي، كل واحد همه حاله، يطخ ويقتل ما بيهمه اي واحد يجي قباله. الطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة الببجي الأولى بالصدارة. نداء للجميع، اكو عرب بالطيارة. انا احمد العالي، بالببجي اعمل اكشن، ما يهزني اي سلاح، كلاشينكوف او pump action. شوفوني اي group بالببجي يوقف ضدي، اخوكم احمد العالي.